حبوا يعرسوا، العائلات ما وافقوش، يا اخي عرسوا بالسيف، يحبوا بعضهم يموتوا على بعضهم. بعد ما عرسوا كل واحد مشى على روحه، واحد منهم جاي يرجع في الاخر. ليلة على كل ليلة نستقبلوا مع بعضنا في هذا السياق امل. يا امل، امل مرحبا بك، مرحبا. يا امل، يا امل تفضل، مرحبا بك امل في برنامج عندي ما نقول لك. قداش عمرك لاله؟ عمري 19 سنة. منين جيتنا؟ جيت من المستير. من المستير. على كل حتى نتعرفوا على حكايتك اكثر مباشرة تشاهد معايا هذا التقرير. توب. امل بنية في عمر 19 سنة، حبت وتحبت وتمنيت تعيش مع الإنسان اللي اختارته، لكن عائلتها رفضت علاقتها بسيف، الشيء اللي خلاهم يهربوا مع بعضهم ويكتبوا صداق ويحطوا العائلتين قدام الأمر الواقع. لكن سيف تبدل مع أمل ولا يضرب فيها ويخون فيها، الشيء اللي خلاها تهرب من الدار. والليلة جات أمل لعندي ما نقولك مستدعية سيف رجلها، تحب تفهم منه علاش تخلى في لحظة عن قصة الحب اللي ما بيناتهم وتقنعوا يرجعوا يعيشوا تحت سقف واحد. أيوة أمل، أحكي لي وين تعرفت عليه وكيفاش؟ أنا عندي صاحبتي اسمها إيناس، نخدم مع بعضنا في المعمل. يعني كنت نروح معها للدار، تعرفت على خوها هذا، هو سرق نمروية من portable ها. بقينا حكاية طلبني، حكيت معاه période عام، بقينا نحكيو مع بعض. شفتوا بعضكم؟ ايه تقابلنا. ايه. حبيته في ال période هذيك وحبني. ça va معناتها قلت هذا، قلت هذا الانسان اللي نتمنى، هذا هو الراجل اللي تستناه. ايه. قداش عمرك وقتها؟ عمري 18. 18 سنة. وشنو الحاجات اللي عجبوك فيه؟ وقف معايا في برشا حاجات. مثلا؟ يعني الحاجة ما لقيتهاش في دارنا لقيتها فيه هو. نحسه يفهمني، نحس ذاك الانسان اللي نتمناه. voilà بي هي. ومن بعد ايش صار لله؟ ومن بعد période هو حب ياخوني، يكلم يعني دارهم باش ياخوني. دارهم قالوا له لا ما تاخوهاش. علاش؟ اني جاتني période خرجت من دارنا. علاش؟ يعني ما تفهمتش اني دارنا، ما لقيتش راحتي مع دارنا. تو شوف بيني وبينك امل، طفله في عمرك انت تخرج من الدار، وين مشيت كي خرجت من الدار؟ عندي صاحبتي تسكن في سقانس، مشيت. انا جينا هاشي، طفل في عمرك انت تخرج من الدار على اساس انك ما لقيتش راحتك مع داركم وتمشي تسكن مع طفله اخرى، تسمع فيا؟ هذه العائلات راهو en général ما يقبلوهاش في عمر 17 ولا 18 سنة، ما فما حتى عائلة تقبل هكا. شنو هي الداعي؟ يا تقرا في faculté والله تنجم تخرج من الدار، sinon تقعد في دار بوك. علاش ما تفهمتش انت وداركم فيش؟ ما تفهمتش بحكم سن المراهقة نتاعي، ما حبيت نجرب العيشة وحدي. لا ما مش كل طفله في سن المراهقة، ولو المراهقة 17 18 سنة ça y est تجاوزتها معناتها، فهمت؟ مش كل طفله في مراهقتها تخرج من الدار. به خرجت من الدار لقيتش حريتك، حسيتش روحك حره وقت اللي مشيت؟ جيت نشوف فيها العيشة وحدي مش هي زاد. voilà به اي. وقف معايا في ال période هذيك، نطلب بالتليفون يجي نشوفه نتقابلوا، قعدتوا en contact مع بعض. ايه قعدنا يعني. ومن بعد زاد هو جاي حب يحكي مع دارنا، حب ياخوني دارنا، قالوا لا. علاش قالوا له لا؟ خاطر هو ماهوش ما عندوش فلوس، ما عندوش دار، مخه مازال صغير. قداش عمره؟ عمره 20. 20 مازال صغير، وانت مازلت صغير. باهي قالوا لكم لا، هي شو عملتوا؟ كي ما حبوش هما، هو طلبني بالتليفون قال لي داركم ما حبوش ودارنا ما حبوش، امشي معايا بلادهم اسمها السواسي هذه. في السواسي في ولاية المهدي. امشي معايا للسواسي، نمشيو غادي وتو نحطوهم قدام امر الواقع ويعرسونا. مشيتوا للسواسي؟ مشينا للسواسي، بقينا غادي، احنا مشينا في الصباح وما جاو في الليل، يعني دارنا ودارهم. قداش قعدتوا في السواسي؟ ما بقيناش، احنا مشينا الصباح. مشيتوا في نهار معناتها؟ ايه في نهار. جاو دارنا قالوا لي روح وصايب عليك وما تاخوش وشنو وشنو. اي ما فهمتش الاعتراض نتاع داركم علاش؟ قالوا لي يعني مازال صغير وما عندوش دار وما عندوش فلوس. يلزم اللي ياخذك يكون اكبر منك ببرشا؟ ايه ماهوش نتاع مسؤولية خاطر. باهي سامحني امل، في عمر 19 سنة وهو 20 سنة، انت حسيت روحك مؤهلة باش تعرس ولا وتعمل اسره؟ اني حطيت انسان حبيته، ما حطيتش في مخي عرس ولا حاجة، حطيت انسان حبيته معاه وكهو. لا ما هو مش كل حاجة نحبوها لازم تكون معانا ولا ناخذوها. فهمت؟ خاطر وقت اللي انت عمرك 18 وتقرر تقول هذا حبيته لازم ناخذه، راك تنجم ما تاخذوش، لازم كل شيء في وقته كما يقولوا فيها، كل شيء في وقته حلو. في غير وقته، ما ستلصت به. ومن بعد؟ من بعد دارنا قالوا لي روح وسايب عليك وشنو. هو اول حاجة ما خلانيش نروح، قال لي ما تروحش، و déjà اني مانيش حابة زاد. وانت وين قعدت اخي كي ما روحتش؟ بقيت يعني غادي في السويس. في السويس في دارهم؟ ايه، جاو دارنا حبوا يروحوا بيا. ايه؟ قالوا لي ما يسالش روح معانا ونعملوا لك عرس في. انت قعدت معاه ومعاه دار، مع دارهم؟ لا. في دارهم في السويسي ما فيها حد. قعدت وحدك انت وياه معناتها؟ ايه. إيه؟ مش احنا مشينا الصباح ودارهم جاوا في الليل يعني. اي تي باهي مش مشكل. اي كهو اني ما حبيتش نروح وزاد ما خلانيش نروح. قرروا باش يعملوا لنا عرس غادي في السويس. كتبتوا صداق وعرستوا. ايه. وعرس باهي. تعدى عرس باهي وكتبت. وداركم ما حضروش؟ لا حضرت امي، كان بابا ما حضرش. بوك علاش ما حبش يحضر؟ ما حبش يحضر. امك بركة، اخواتك حضروا؟ امي وخويا حضروا. باهي. ومن بعد؟ بعد تعديت ça va، تعدى العرس ça va. وين سكنتوا وين عشتوا؟ بقينا période في السويسي. Maximum شهر. شهر. بعد ما نجمناش العيشة في السويسي. علاش؟ بحكم هو ما يعيشش غادي يعني في السويسي ديما، ما نجمناش العيشة غادي. قررنا باش نرجعوا مع دارهم في مستير. مشينا سكننا période يعني مع دارهم وتعدت ça va الحكاية زاده. بعد دارهم باهين معاك؟ باهين ça va، ما عندكش باهين معاي، ما عنديش معاهم حتى مشكل. بعدين حبيت يعني نخرج ونكريو وحدنا باش يتحملوا مسؤولية. وتتحمل انت المسؤولية. نتحمل المسؤولية يعني. زوز حبوا بعضهم يعملوا عائلة ويعملوا. معقول معقول. خرجنا كرينا وحدنا، تعديت الحكاية ça va. كرينا ça va، يصرف يخلص الكريم. Ça va. يخدم هو؟ ايه يخدم. شو يخدم؟ يخدم شوفور نتاع كاميون. وانت مازلت قعدت تخدم في خدمتك ولا بطلت؟ اني ال période الاولى مانيش نخدم. ومن بعد؟ ومن بعد رجعت للمعمل. رجعت تخدم على روحك. باهي. ومن بعد؟ تعداو période ça va عادي. لاباس معناتها. هو يشرب برشا. في بالك بيه انت من الاول ولا ما في بالي بيه يشرب من الاول؟ كل يوم، مرة في الجمعة؟ هو ولا ديما يشرب، ولا الفلوس اللي تجي عنده يشرب بها. يعني الفليسات الكل يشرب بها. ايه. يصرف على الدار ولا ما يصرفش؟ يقعد عنده يصرف، يقعد ما عندوش ما يصرفش. ما يصرفش. باهي. ومن بعد؟ من بعد ولا يشرب يروح يضربني. يشري في الشبوك؟ لا اني نشري في الشبوك. لا انت علاش تشرب؟ نساله علاش تشرب ونكون تشبك التو وشبك ما جبتش مصروف، يضربني. تاكل طريحه طريحه معناتها. ناكل طريحه طريحه. عنف شديد. هاي. ومن بعد؟ من بعد حبلت. هاي؟ من الوقت حبلت زادت المشاكل اكثر. كيفاش ترى؟ Normalement صغير باش تفرحوا بيه، حاجة مش حاجة تفرح هذه، مش تقلق. هو زدت مشاكل اكثر، ولا يشرب ديما ولا يضربني، ولا حتى اني حبلة يضربني. اي. ومن بعد؟ تواصلت الحكاية كيكة، ولا كل يوم كيكة نمشي. يصرف على داره ولا مدى؟ مش ديما، الاكثرية اني يعني ناخذ الفلوس من دارنا ودارنا يصرفوا عليا، مش هو. وهو الفلوس ماشية في الشارع. انا اخترته وهو على دارنا. باهي. ومن بعد؟ من بعد فقت بيه يحكي مع بنات في التليفون. متأكدة؟ بالك يعرفهم؟ متأكدة، ميساجات قريتهم وبنات هزيت عليهم اني. شبيهم؟ شفهم؟ يحكي مع بنات، طلبت اني طفلة قلت لها راهو معرس وشنو، قالت لي ما قاليش راهو معرس، قال لي راهو كنت خاطب وبطلت، يعني يحكي مع بناتكم كوا هو ماهوش معرس. كي نجي نقول له عليه يقول لي لا مانيش نحكي في التليفون وشنو وشنو، ولات ديما المشاكل على التليفون. كثرت أكثر من العادة. كثرت أكثر. ايه؟ بعد بقات الكيكه لين ولدت يعني. ولدت، جبت بنيه ولا وليد؟ جبت وليد. وليد، ايش سميتوه؟ محمد امين. محمد امين. ايه؟ زاد كالعادة ما عنديش نهارين من اللي ولدت يضرب فيا. نهارين. علاش؟ لا علاش؟ تليفون صون. فرح بولده ولا؟ فرح مرة الاولى ça va عادي. ما صونا التليفون هزيت نلقى طفله. قلت له شكون هذيا؟ قال لي ما نعرفهاش. قلت له باقي حكاية البنات قعدت. ايه حكاية البنات. قلت له كيف ما تعرفهاش وبعثت لك الميساجات؟ قال لي ايش بعثت له في الميساجات سما؟ ميساجات توحشتك ونحب نراك يعني ميساجات نتاع واحد تعرف واحد. يعني يتقابل مع بنات. يتقابل مع بنات. ايه. تواصل الحكاية كيك، ديما نساله شبيك الطو شنو يضربني، ديما يضربني ديما. وانت ما عملت حتى شيء مدام؟ ما عملت حتى شيء. بالكل بالكل. باهي. ومن بعد؟ جات امه. هو قال كي نحكي معاها علاش انت تشرب ديما وعلاش تضرب فيه، قال لي ما نجمش الكريم، ما نجمش المصروف، نحب نعيش حياتي. قال اني عمري 20 ما عشتش حياتي. في ولادتك ومصروف ولادك ومصروف ولدك والصغير شكون تحملوا هذاك هو ولا؟ الاكثرية يعاونوا في دارنا، وهو شوي يقعد عنده normal، عنده يعطي كما ما عنده. ما قول لي الفلوس ماشية في الشراب. ايه الفلوس donc ما يقعد شيء. و déjà زاد يصرف فيها على البنات الفلوس. كيفاش يعني؟ يتكلموا وحده يمشوا يعملوا قهوة يخلص عليها قهوة. باش عرفت؟ سمعت وشفت بعيني زاد. شفتوا مع بنات؟ وين ريتو؟ شفته في قهوة مع بنات. وقابلته ولا؟ لا، قابلته من بعيد، ما حبيتش يعني. وحكيت له قلت له راني شفتك ولا؟ قال لك لا ولا؟ ديما يكذب، ديما نقول له راني شفتك. ديما على اساس انت ما شفتوش. ديما اكثر حاجة يقول لي اني مانيش باش ناخذ فيهم البنات نحكي معاهم، juste نتاع قلق برا. ما هو انت مادام نحيلو القلق. علاش تخلي فيه يمشي البنات اخرين؟ لا، يقول كاني مازلت ما عشت شبابي، يقول نحب نحكي مع البنات، نحب نسكن، نحب نبات البرا. Bon هكا يقول لك. ايه، و déjà هو يوصل يبات البرا. يبات البرا. يبات البرا، نقول له شبيك تبات البرا؟ يقول لي ما نلقاش مواصلات، ما نلقاش حاجة، نبات في سوسة. هو يخدم في سوسة. يعني كي يمشي يسكر في سوسة هو. ويروح المستير. باهي. ومن بعد مدام ايش صار اخر؟ ومن بعد جات امه وقالت علاه تبقاو في المشاكل وشنو، امشيو معايا واني نتكلف بالمصروف وما تدفعوش لا كري لا حتى شيء. تبعته يعني ومشيت معاه لدار. زاد كالعادة حتى مع دارهم ما يصرفش، ما يعاونش مع امه، ما يجيبش حتى حاجة، كنت عنده ساعات يجيب لولده couche حليب حاجة يجيب. لا، الولد يستحق couche وحليب لازم يجيبه. ساعات يجيب. ما اذا كان ما يجيبش يقعد ولد بلاش حليب وبلاش couche. اني ناخذ عند دارنا ولا امه. donc تتصرف. امه زاده تشري له كعد عندها فلوس. نحكي معاها اصرف مع داركم، عاون داركم، جيب حاجة لولدك. يبقى ديما ساكت، الحاجة اللي غالبني بها ديما ساكت، ما يحكيش، ديما ساكت، ما يواجهنيش جملة. وين وصلت معاه توا؟ توا اني في دارنا وهو في داره. كيفاش؟ علاش رجعت لداركم؟ خرجت وحدك ولا كيفاش؟ لا، هو جاني قال لي كل واحد يمشي على روحه، راه ما نجمش مصروف، ما نجمش كري، واني تعبت واني شنو واني ما عشتش. هاكم في دارهم؟ اخي مش في دارهم؟ ايه، مشيت اني معهم في دارهم. بعد جاتو امه وقالت له ما تساعدنيش انت، لا تصرف معايا لا تعاوني. ايوه، خاطر دارهم كاريين هما زاد مش. انت ولدك وين تو؟ ولدي توا عند امي. عند امي انا. عند امك، وانت وين؟ يعني في دارنا. وهو وين؟ في داره. وعجبته الحكاية هذه؟ نجي نحكي معاه نقول له شوف لي حل، يقول لي ما عندي حتى حل، تحب تشكي. يجي يطل على ولده ولا؟ عنده شهرين ما شافوش تو. يبعث لك مصروف شيء؟ نبعث اني اختي ولا خويا لدارهم، جيب، ساعات يبعث ساعات ما يبعثش. انت حاجتك بيه الراجل هذا ولا؟ يعني كان جيت ما حاجتيش بيه ما نجيش لهنا. انت علاش جيت الليلة؟ انا جيت نحب نعرف هو مازال حاجته بيا ولا، ونحب نلقاو حل باش الوليد ما يترباش بعيد على بعض. واضح. على كل ان شاء الله سيف الدين الليلة يكون موجود بحذانا في برنامج عندي ما نقول لك. مدام امل جات البرنامج عندي ما نقول لك، تحب تستدعى رجلها، حبوا بعضهم، خذوا بعضهم غصبا على عائلاتهم. المفروض انه النتيجة تكون انه زوز يعيشوا مع بعضهم حياة سعيدة، هذا اكيد، خاصة انهم تحداوا زوز عائلات. بعد العرس تتبدل الدنيا الكل وتتقلب الدنيا الكل. على كل يبدو لي انه الحب راهو ماهوش اللحظات الاولانية اللي تقابلنا فيها وعرسنا فيها. الحب الحقيقي والصحيح هو اللي تواصل على مدى سنين، اللي تختلط فيه العشرة والحب والمودة وبرشا حاجات اخرى. هذوما اللي يصنعوا العلاقة الزوجية الناس بين زوز من الناس. واللي يقولوا كان ما فما برشا ناس ديما يقولوها، يقولوا لا ما يلزمهمش يكونوا يحبوا بعضهم باش ينجموا يعيشوا مع بعضهم. Non c'est pas vrai، مش صحيح، كيما ينجموا كيما ما ينجموش. على كل اللحظات الحاسمة في الاستوديو الفرعي الثاني. الو، مساء الخير. مساء الخير، مرحبا. اشكون بحذاك؟ سي سيف الدين. مرحبا سي سيف الدين، منين جيتنا؟ مستير. ثم شكون مستدعيك في عندي ما نقول لك، طيب تشوف معايا شكون. هاي تفضل. سيف الدين مرحبا بك. اهلا بك سيف الدين، تفضل. مرحبا، عسلامة خويا، تفضل سيف الدين تقعد حذانا. مرحبا بك سيف الدين، قداش عمرك سيدي؟ 20. 20. تتفرج في البرنامج ولا؟ تفرج. راك تقول صبرك عليا صبرك عليا، يا اخي حصلت انت جيت لهنا، كنت تتوقع روحك نهار تجي هوني؟ ياك جيت، شنو الحكاية؟ مش حتى حكاية. حسب رايك زعما؟ حتى شيء. حتى شيء؟ عندك شك في حد؟ والله. شوف معايا شكون اللي استدعاك الليلة في برنامج عندي ما نقول لك. مدام. المدام. زعما علاش المدام جابتك برنامج عندي ما نقول لك؟ معلش نحكي لك الحكاية كيما حكيتها لي امل، وقول لي شنو الصحيح وشنو الغلط. تعرفتوا على بعضكم، حبيتوا بعضكم، انت تحبها وهي تحبك، متفاهمين، العائلات رفضوا عرسكم، عملتوا المستحيل باش تعرسوا. يا سيدي عرستوا، قل لعل فيها خير، لعل فيها خير. الايامات الاولى نتاع العرس ça va، من بعد قلبت الحكاية وتبدلت الحكاية. انت تشرب pratiquement كل يوم. لا خليني نقول لك هي اش قالت، انت قل لي. تشرب، فليسات الكل ماشيين في الشراء، تضرب داخل تضرب، تشرب تخرج تضرب، تشرب. حملت المرأة، ولدت، لا قايم بواجباتك وانت باقي تضرب. لا خليني نكمل لك. تفضل. en plus معناتها ماكش تصرف على دارك، لا على ولدك لا على دارك. نسألك سؤال، قداش ليك ما ريتش ولدك؟ شهر. معقول شهر ونص ما ريتش ولدك؟ مش معقول. به انت وين ساكن بابا؟ في دارنا. وهي وين ساكن؟ في دارهم. شنو هي الحكاية؟ الحكاية ساعة ما عادش نجم كري مي ضو، ما عادش نجم. باش راجلك؟ صحيح راجل ما عادش نجم. شنو عادش نجم؟ هذه ما خبرت الناس. شنو الموضة الجديدة هذه اللي هذا يجيني في عندي ما نقول لك بعد ما عرس يقول لي ما عادش نجم. شنو ما عادش؟ شنو الحكاية هذه؟ شنو انت واحد ياخذ بنات الناس ومن بعد يلوحهم؟ ويصير منه هذا؟ راجل يجي يقول لي في عندي ما نقول لك ما عادش نجم لك كري وماء وضوء وماكله. معلش معرس. كي قررت باش تعرس ماكش حاطط في مخك المصاريف هذم الكل والمسؤولية هذه الكل، ولا لقيت حسبه طلعت غلطه؟ تتكلم يا ودي شبيك دايخ؟ كاك ما كثر المصروف سي علاء كري ومي ضو ما عادش نجم. خرف يعاود لي فيها مرة اخرى. شو ما عادش نجم؟ يا ودي هذه مرتك ولا؟ مرتي. تحبها ولا ما تحبهاش؟ علاش ناخذ فيها؟ عندك منها صغير ولا؟ عندي. اي شنو؟ مالا شنو؟ مالا شنو؟ فهمني، نحب نفهم انا والله ما فهمت. تتكلم. لا ايش بك تضحك انت؟ لا علاش شنو مش فاهمك؟ هذه حاجة ما تضحكش، انه الراجل غير قادر على انه يصرف على عائلته. تخدم ولا ما تخدمش؟ نخدم. شنو كرا وماء وضوء؟ اي مالا علاش تخدم انت؟ انت علاش تخدم؟ ما هو على مرتك وعلى ولدك. صحيح. أرى والله ماني نحاسب فيك انا ساعات. صحيح. تو نحكي معاك بمعزك يا خويا الصغير، معناتها هكا نعلي صوتي شوية باش نكبسك ونقول لك شنو هذا مش معقول، بمعزه راه باش تفهمها بالغلط معناتها. حتى كي قلت لك شبيك تضحك خاطر حسيتك ما ياخذ المسالة على لجال. انت ماك راجل ولا وتخدم، لازمك تصرف على مرتك ولا صغيرك، ما تقوليش لا مال لا ضوء لا كذا لا كذا، هذوما اساسيات الحياة. ماكش خالط نفهم، اما تخلي مرتك وصغيرك معاك. علاش قلت لها برا دار امك؟ ما قلتلهاش، خرجت وحدها. لا مش قلت لها برا دار امك؟ خرجت وحدها. امل هذا يا راجلك، تفضل لله اش باش تقول؟ نحب نقول له مش انت قلت لي هز دبشك وبرا لداركم؟ لا قلتلكش برا نمشي لداركم. في الليل وقت قلت لي هز دبشك وبرا لداركم ما عادش نجم. لا. ايه وزيد جاني بو قال لي هز ولدك وهز دبشك وبرا لداركم، مولات الدار قالت اطلعوا عليه. مانيش حاضر. ايه شنو حاضر ولا ماكش حاضر؟ بوك جاني قال لي هيك. لا مانيش حاضر. انت قلت لي في الليل وبوك زاد جاني في الصباح. مانيش حاضر، مانيش في الدار وقت كي ماكش حاضر غدوه، ما هو سمعت ولا ما سمعتش؟ عيطتش لمرتك قلت لها اقعد. مشات لدارهم هي سي علاء. انت ما هو نعيطوا لها كي مشات، ما تو سامحني بوك يجي يقول لها سامحني لبرا. تسمع وانت ماكش حاضر، إيه ماكش حاضر ولا مشاتش هي، حضرتش انت غدوه، ما برا مش تجيب مرتك. انت فهمت ولا ما فهمتش؟ فاهمك. هي عملت هذا انت ولا ما عملتش؟ ما عملتش. التو ما عملت شيء؟ قداش بيك مسكرها انت؟ مش تحكي معايا ولا ماكش تحكي معايا؟ فاهم؟ نحكي معاك. هي عملت شنو؟ اش عندك باش تقول له راجلك؟ نحب نقول له ما زلت حاجتك بيا ولا؟ ما ناخذ فيك علاش؟ ايه مش على قبل، يعني على تو. ها؟ ما ناخذ فيك علاش مال؟ اي برد زمرتك من ضربوها وروح به. سي عليك نقول له شوف حل، يقول لي ما عندي حتى حل، تحب تشكي برا اشكي. وشنو هي حكاية النساء اللي تصاحب فيهم والبنات ونوامر التليفونات كل يوم في التليفون؟ ما عنديش حتى نوامر. قريتهم المساجات. مساجات؟ اي تاعي مع بنات. اي وشدتك معاهم مرة في القهوة. لا لا. تو ولا يزي شراء تشرب كل يوم ولا يزي تصوحب عليها. لا مش صحيح سي علي. ايه وسلمى وندى. سلمى وندى ودرا شكون؟ سلمى وندى. ها؟ ك connexion انت تشكيله عامل. مش صحيح. والمساجات لقيتهم في تليفونك. والمساجات زاد. انت قلت لها من القلق. ماكش قلت لي من القلق مانيش باش ناخذ فيهم. واه. باش تقعد ساكت ولا باش تتكلم؟ يا ودي احكي مع مرتك. نحكي معاها، شنو مش نحكي؟ احكي معاها يا بنتي، ايش طالبه؟ انت قاعد تصرف على الدار. نعم؟ تصرف انت عليا وعلى ولدي. ما شكون مش يصرف؟ وقتها صرفت. هو انت في داركم مش نصرف عليك في داركم؟ وقتها صرفت، وقتها. ها؟ وقتها. انت في داركم مش نصرف عليك في داركم؟ ساعات وين تبعت الحليب للطفل. وقتها تصرف عليه. نبعث لك اختي على الفلوس تقول ما عنديش. يا ودي مش تصرف. ما عنديش. يا ودي لازم تصرف عليها وهي في دارك يا ودي، شبيك ولدك؟ انت علاش مشيت لدارهم المراة؟ فهمني يا راجل. في باليش يا سي علي وقت اللي مشات يا ودي هو عندها شهرين ونص في بالك تو. شهر و10. عندها شهر هاو في بالك ولا في بالكش؟ في بالي. هي شنو نعملوا خويا؟ مرتك طردوها من الدار، شنو نعمل؟ لا قل لي شنو نعمل؟ تفهمني محمد. ها؟ تشوف حله. شكون اللي انا نشوف حل؟ انا نشوف حل. انت تشوف حل؟ هي شنو هي الحل اللي قررته في مخك؟ لا هو راه قال لي شوف حل، راهو علي انا فاهم. لا لا مش مشكل، مش وراس خويا نلقى لك حل، اما ليه انت عندك حل ولا ما عندكش؟ عندي. شنو هي الحل؟ تو نخرج نكري انا وياها وحدنا وكا. ما قعدت تستنى لتو انت؟ لا. ها انا كنت نحكي معاها البارح، نحكي معاها في التليفون. هي لكن ما مشيتش انا واحد بها وما كريتش الدار. ما كريتش وما عملت حتى شيء. لا لوجت على دار. ما تقوليش ما لقيتش. والله لا فماه. كحالها. انت قاعد تفدلك بالعرس ولا شنو الحكاية؟ لا لا علاش نفدلك؟ عندك شهر ونص مسايب مرتك، انت ولدك ما ريتوش عندك شهر ونص، شبيك ما روحتش بمرتك؟ ما عنديش، على نسكن في دارنا، حتى دارنا كارينو. انت قلت لك تخدم، قلت لي نخدم. عندك ولا ما عندكش؟ الحمد لله لاباس. هي روح بمرتك وكري لها دار. ها؟ الله يبارك. ايش اقف بحذايا؟ اقف يا مدام. استنى استنى. قداش عمرك انت؟ 20. وانت قداش عمرك مدام؟ 19. ايوه. هو مش عيب العمر الصغير، اما ريت الاستهتار هذا في الحوار بيناتكم الزوز وعدم التركيز واللعب هذايا نتاع تفدليكه، معناتها تحسها تفدليكه. Bon امل تحسها فايقه شوية وهي اللي خذت المبادرة وجات، اما انت ظهر فيك في غيبوبة يا سيف الدين، مكشوني الجملة. علاش؟ عارف روحك فين انت؟ عارف. ها؟ عارف. وين؟ عندي ما نقول لك. عندي ما نقول لك. يرد بالك مال. سيدي اللي عرس يلزمه يصرف على عائلته ويلزم يكون عنده التزام تجاه عائلته. ما يلزموش يضرب مرته، والفليسات اللي ماشيين لك دبيبزه الخضراء يخليهم قوت صغار. اما خير تشربهم انت باش تعمر مخك ولا صغيرك اللي عنده la couche الحليب. ها؟ صحيح. En plus لو عليك يا راجل، وعليه كل يوم انت؟ لا والله شيء. شنو؟ مش كل يوم. مالا قداش؟ باهي كي ماكش كل يوم لفلوسك وين؟ شنو فلوسي وين؟ نخدم مسال سي علاء، والله مسال حتى. حلوة نخدم مسال، علاه تخدم مسال؟ ديما مسال، ما نعرفش فلوس. التوانسة كل مسالين، كلنا مسالين. باش تكبس روحك تو ولا؟ ان شاء الله. باهي مدام، ايش طالبه بالضبط انت؟ طالبه منه كان مش يتصلح وينقص من الشرب ويصرف عليه وعلى ولدي. يشوف لي حل، يعني يشوف داري، يشوف اي حكاية. هاي يا اخوي، يفتح هذا الستار، تخرج ترجع لمرتك، تصرف عليها، توكل ولدك وتشربه، تخرج تكريلها. موافق ولا ماكش موافق؟ موافق. تتعهد انك ما عادش تضربها؟ تعهد. تتعهد انك ما عادش تشرب؟ مريض. يا ودي منظم ولا ماكش منظم؟ ركز يا ودي، انا مانيش مصدقك. انا نقول لك بصراحة. لا والله هكا حسيتك قاعد تفدلك وتلعب. لا والله شيء. شوني ولا شيء؟ لا مريقل. شوني مريقل؟ وين مريقل؟ هكا هنا وما عملت حتى شيء. شو مريقل ذي؟ مريقل فيش؟ نتصرف، نكري لها دار تتصرف ولا من غدوه هذا. ان شاء الله. تمشيش يا ودي تبدل رايك؟ لا لا. يفتح هذا الستار نعم ام لا؟ يفتح. يفتح الستار. تشبيك دايخ؟ لا ça va. شنو تو؟ انت مصدقته ولا؟ نعرفه ما يتصلحش. ما علاش جيت؟ كي تعرفه ما يتصلحش، ما فهمتش. حبيت نحاول علاش؟ نعطيه فرصة أخرى. يسمعني فايق بالوضع ولا ماكش فايق؟ فايق. ودي ركز يا خاطر تحكي معايا وتضحك وتبتسم، ما فهمتكش بصراحة. والله لا فهمته قسما بخاها normal. قلت له حل الستار، خلي حل نكري خلي عرفت ما بلغتنا العامية ما حرنش. حل الستار، حل الستار، تجري عارفه مش يعمل حاجة، اقرصني كان يعمل حاجة. لا والله مريقل. شو هو مريقل عاد كلمة مريقل؟ يا ودي تثبت روحك ولا ايه؟ ثبت. وقتاش باش ترى قادر باش تكري لمرتك وتصرف ولا ايه يا ودي؟ ان شاء الله قادر مريقل. يا ودي باش نبعث معاك 5 كاميراوات انت، تلمو مانيش مصدق. مركز ولا ايه؟ مركز مريقل. مازلت تحبها المراة هذه وحاجتك بها ولا ما حاجتكش؟ حاجتي بها. عرفتها اسمه حافظ درس وني نعاودوا يقولوا حاجتك بها حاجتي بها، هات بركة يتعدى من هنا بركة يسلكها من هون. والاخرى كي ندى وسلمى وساميه. لا مش صحيح. شنو مش صحيح؟ ميساجات لقيتهم في تليفونك. لا عاودها الخاطر. شنو هي حكاية المساجات اللي؟ استنى. نقول نحكي normal. تليفون ركبت فيه puce مش نتاعي. كل لغة يا بابا. وحدها ال puce ركبت فيه، جات تجري هذه puce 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 هوب ودخلت في التليفون. اسمعني، شنو هي حكاية بولدك؟ عندك صغير واحد يجيش. بطل علينا حكاية البنوة هذيا ولا حكاية الفارغة. قال لي اي ولا؟ Donc صحيح المساجات اللي لقاتهم صحاح. مش puce والله، لا puce راكبه فيه. كيفاش جات ال puce التليفون؟ تاع واحد صاحبي puce. جات لتليفونك؟ لا ال puce بقاو ميساجات في التليفون. بقاو ميساجات، حط فيها ال puce هو. تعرفوا صاحبك اللي خلى ال puce؟ نعم. ليه؟ وين مروحين تو؟ أنا لدارنا هو لدار. علاش؟ ملاوين. ما عندكمش وين تروحوا؟ ما نضيفوكم الليلة؟ في نزل 5 نجوم على حسابنا احنا، ومرحبا بكم، وبشرط اكبس روحك، نحي علينا كده حكايات وكذا، باهي؟ تروحوا اللوتيله، موافقة مدام؟ وانت؟ OK، تحية كبيرة لكم. اما دقيقة اسمعني، لحظة برك، لا عندي شرط. تمشي اللوتيل ترى البار من هوني تعمل هكا وتهرب. هاي تحية كبيرة لكم، رد بالك. هاي بسلامه لكم، مرحبا بك. الليلة شوف هما زوز صغار بصراحة، والله ساعات ظلم، والله ساعات يظلموا رواحهم. انا متاكد نيتهم طيبة هم ومازالوا صغار، طفل عمرها 19 والولد عمره 20 مازال ما يعرفش راسه من ساقه. انا نقول له ايه ما امشي امشي، معناتها ساعات راهو تجي تلوم تعذر، حتى ما تنجمش تصدقوا اللي هو يخدم وعنده عائلة باش يقيم بها. على كل رغم انهم صغار واحد لازم يشجعهم ويلزم يقف معاهم ويلزم يسمعهم باش يتعلموا من الدنيا هذه ويعتبروا انه اللي صار هو خطا من الاخطاء اللي ينجم يعرضهم راهو 10 سنين لقدام، خاطر فما صغير في الحكاية. معناتها تصوروا البو يولي عمره معناتها 39 سنة وولده عمره 20.